أيها الأمير، زائر يستأذنك بالدخول. من هو؟ عبد الله بن جارود، رأس بني عبد القيس. ما جاءني هذا الرجل إلا بأمر يغضبني. أدخل. السلام على الحجاج بن يوسف. وعليك السلام. اجلس. أما كنت يا ابن الجارود ممن لحق بجيش المهلب؟ بلى، خرجت معهم ثم علمت بأمر ردني. ما هو؟ لقد انقصت اعطيات الجند عما كانت عليه. أجل فعلت، فإن تلك زيادة على الأعطيات زادكم إياها ابن الزبير فهي زيادة تأبى وصاحبها، ولست أجيزها فانتقصتها. وأجازها وجرت لنا على يد بشر مروان وخالد بن عبد الله قبلك. وإني أنا الآن، فما لك ولهذا الكلام؟ وأحسن حمل رأسك وإلا أسلبك إياه. ولم هذا القول؟ والله إني لك لناصح، وإن قولي هذا يقوله كل من هو وراني. ويحك، من وراك؟ تعرفون وتلقاون. اسمع يا ابن الجارود، لا أقتلك وقد سعيت إليه، فاذهب، أنما بعد هذا ستطيب نفسي بقتلك وقتل أهل بيتك وعشيرتك، والذي نفس الحجاج بيده لئن لم تضعن وتخضع لأدع قومك عامة وأهل بيتك خاصة، وقد باتت واجعلها حديثا للغابرين. هيا.